السلام عليكم. تفضل اختصر. واختك هاي كأنها يابانية، تغلط عليه، تتحرش. هاي الملحة تغلط عليكم؟ إيه. انا صدق ولج؟ مأدبين اهلي. اصلا هاي، اسمع اسمع، اي وحده. اي. انا مأدبين اهلي. اسمع، احنا ما نحكي، هي تحكي. أنا ذيب وهذول الذيبيين ترى ياكلونه. شاش عبالك؟ هاي مأدبة خالد. مأدبة، ما طيب الخايس يلحنون كانك وجه طليان. الادب، شوف الادب. ها. ما تروح ترست كانت بيه. يابانية. إيه. تتحرش بيه. انا ما احترست بيه، انا احترست بيه. شابع يلا. شنو؟ شو تريد؟ يلا روح وجهك كأنه وجه طليان. شابع عشان انتم شو تريد متحاشين بعد؟ فيه. انا مش احكي. اي، لا تحكون. اي، مؤدبة، ما تغلط على الوالد. بنتنا مؤدبة. مرخصتك. تربيتي. تربيتي. مو جاي تغلط علي قدامه. هاي مو غلط. كم تحاشين؟ هاي يعني حسب ما عندها التأديب. احترست بيه، احترست بيكم وغلطت عليكم. ما مسوي شيء. يا يقول لي طنر الله واحبك، اقول لهم. أوه. ترى. اقول لهم. صدق؟ صدق؟ كذاب. كذا ماكو دليل. قل لي ازوجك، تو هنا من قاعد يقول لي اريد اتزوجك وهو شنو الدليل؟ خالد، ليش تحكي ويا بنتنا؟ ما الدليل؟ تستحي؟